الآية السادسة تدلنا على الأخذ بأصول الحديث عند الإمام الشافعي وترك أصول التقليد في الحديث عند أبي داود والترمذي وابن الصلاح. قال الله تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. من هم أهل الذكر في أصول الحديث؟ هل هو الشافعي والإمام مسلم والإمام ابن حزم الأندلسي، أم هو أبو داود والترمذي وابن الصلاح؟ كل واحد من هؤلاء الستة له كتاب في علم أصول الحديث. الإمام الشافعي هو أول من كتب علم الأصول، أصول الفقه، القرآن والسنة والإجماع والقياس، وله فضل على الأمة الإسلامية كلها بهذا الكتاب. الأصول التي جاء بها أجمع عليها العلماء ما عدا الإمام أبو داود، هو من عارض الإمام الشافعي في بعض الأصول وسنأتي بشرحها، وعارضه بالتقليد وليس بأدلة من القرآن أو السنة أو الإجماع. الإمام الشافعي كتب الرسالة، الإمام مسلم كتب مقدمة على صحيحه في أصول الحديث، الإمام ابن حزم الأندلسي له كتاب الإحكام في أصول الأحكام، الإمام أبو داود. الثلاثة يتكلموا عن الاحتجاج بأحاديث الأحكام، لابد أن تكون عن عدل ضابط، عن الثقات فقط، يخرج من الاحتجاج كل الضعفاء. العكس بنراه في الناحية الأخرى، استباحوا الرواية والاحتجاج بأحاديث الضعفاء على اختلاف أصنافهم، من خف حفظه وضبطه اللي هو الصدوق، أو من دونه من لا بأس به، أو ضعفاء، أو المتهمين بالكذب والكذابين، احتجوا بهم جميعا وأيدوا ذلك في كتبه. أبو داود له كتاب اسمه رسالة أبي داود إلى أهل مكة، دون فيه منهجه في الاحتجاج بالأحاديث الضعيفة. الإمام الترمذي له كتاب العلل الصغير مطبوع في آخر سننه. الإمام ابن الصلاح له المقدمة المشهورة المعروفة بمقدمة ابن الصلاح، وفيها الاحتجاج بأحاديث الضعفاء تقليدا لأبي داود والترمذي. فمنهج الإمام الشافعي وفريقه يختلف تماما عن منهج أبي داود وفريقه. هؤلاء يؤمنون بالحجة في أحاديث الثقات فقط، وهؤلاء يؤمنون بأحاديث الثقات إضافة إلى أحاديث الضعفاء. فأصبحت كل الأحاديث متاحة لهم، وبخاصة الأحاديث التي تروى من طريقين، وأكثر الأحاديث النبوية الضعيفة تروى من طريقين. لكن هنعرض للمنهجين بسرعة، وهنشوف الفرق بين منهج الإمام الشافعي وفريقه، أنهم يقولون على أحاديث الضعفاء في الأحكام بأنها كاذب على الله ورسوله، والآخرين يحتجون بها. فهذا يعني منهج لا يمكن التوفيق بينهم، لا يمكن أن كما فعل ابن الصلاح ولفق المنهجين وجمع بينهما واعتبر الحسن والصحيح حجة في الدين. بنشوف منهج الإمام الشافعي: من حدث ثقة في دينه، معروفا بالصدق في حديثه، عاقلا لما يحدث به، عالما بما يحيل معاني الحديث من اللفظ، وأن يكون ممن يؤدي الحديث بحروفه كما سمع، لا يحدث به على المعنى، حافظا إن حدث به من حفظه، حافظا لكتابه إن حدث من كتابه، إذا شارك أهل الحفظ في حديث وافق حديثهم، بريا من أن يكون مدلسا. هذه المواصفات جاء بها الإجماع. ومن مين؟ من ابن الصلاح نفسه. ابن الصلاح قال: أجمع جماهير الفقهاء والعلماء على أنه يشترط في من يحتج بحديثه أن يكون ثقة عدلا ضابطا. وسنأتي بهذا الإجماع إن شاء الله في الحلقة القادمة لنبين أنه أي ابن الصلاح كان أول الخارقين لهذا الإجماع. كيف تقول لي إجماع على مواصفات راوي الحديث أنه عدل ضابط ثم
تأتيني بأحاديث من قلت صفاتهم عن العدالة والضبط وتقول بأنه يحتج بهم ونسميها أحاديث حسن؟ والله لا أعرف كيف قبل علماء الحديث بهذا التلفيق. الإمام الشافعي أيضا قال بأن الرواية عن الضعفاء هو الكذب الخفي على رسول الله. روى بعد أن روى حديث رسول الله من قال علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار، هذا الحديث رواه أيضا الإمام البخاري وهو حديث صحيح، ولم يأتي فيه بالعمد، من قال علي ما لم أقل متعمدا أو من كذب علي متعمدا، لا، ما فيش عمد هنا. يعني من روى بالخطأ أو النسيان أو تعمد الرواية عن الضعفاء فقد دخل في نطاق هذا الحديث. هذا ما فهمه الإمام الشافعي وفهمه أيضا الصحابي الكبير الزبير بن العوام، وسنأتي له بعد ذلك إن شاء الله. قال الإمام الشافعي بعدها: فالعلم يحيط أن الكذب الذي نهاهم عنه هو الكذب الخفي وذلك الحديث عمن لا يعرف صدقه. يبقى الكذب الخفي هو الحديث عمن لا يعرف صدقه، اللي هو الراوي الضعيف. لأن الكذب إذا كان منهيا عنه على كل حال فلا كذب أعظم من كذب على رسول الله. وقال أيضا الإمام مسلم بأن الأحاديث عن الضعفاء أكاذيب لا أصل لها، وزاد على ذلك بأنه من المحرمات، وبأن هذا الفعل الرواية عن الضعفاء إثم. قال: فإذا كان الراوي للأحاديث ليس بمعدن للصدق والأمانة ثم أقدم على الرواية عنه من قد عرفه ولم يبين ما فيه لغيره ممن جهل معرفته كان آثما بفعله ذلك غاشا لعوام المسلمين، إذ لا يؤمن على بعض من سمع تلك الأخبار أن يستعملها أو يستعمل بعضها، ولعلها أو أكثرها أكاذيب لا أصل لها. يبقى في هذا النص بيبين الإمام مسلم إثم راوي الحديث الذي يروي الحديث الضعيف دون أن يبين ضعفه، واعتبره من الغش وأنه كان غشاشا للمسلمين. نص آخر له للإمام مسلم بيبين عمد التوهم. عمد التوهم هو الرواية الضعيفة، الرواية عن الضعفاء، عمد يعني بتعمد الرواية وأنا أعلم تماما أنها أحاديث ضعيفة، سماها عمد التوهم وقال بتحريمها. قال الإمام مسلم: فإن كان المؤدي للأحاديث جاء بخبر عن الرسول بالتوهم بنقصان أو زيادة ثم يصير قائلا على رسول الله كمن لا يعلم، لم يؤمن عليه الدخول فيما صح به الخبر عن رسول الله: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار، لأن عليه أن يعلم أن عمد التوهم في نقل خبر النبي محرم. قرأها تاني: عمد التوهم في نقل خبر النبي صلى الله عليه وسلم محرم، فإذا علم ذلك ثم لم يتحاشى من فعله فقد دخل في باب تعمد الكذب. امتى بيتعمد الكذب؟ لما نقول لهذا الراوي أو نقول لهذا العالم أو نقول لهذا المحدث احتجاجك بهذا الحديث الضعيف عن الرواة الضعفاء خطأ، لأنه كذب على الله ورسوله في الأحكام، فيصر ويتكبر ويحتج به، فقد دخل في باب تعمد الكذب على الله ورسوله. ده مش كلامي، ده كلام الإمام مسلم. ابن حزم الأندلسي أيضا مقالة مختصرة بسيطة قال بأن الحديث الضعيف باطل موضوع. قال ابن حزم: وكذلك نقطع ونثبت بأن كل خبر لم يأتي قط إلا مرسلا أو لم يروه قط إلا مجهول أو مجروح ثابت الجرحى فإنه خبر باطل بلا شك موضوع لم يقله رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه أمثلة ونماذج، طبعا عندنا أمثلة كثيرة جدا. عندنا الإمام الشوكاني برضه له مقال في هذا الموضوع، عندنا ابن الجوزي له أيضا نص في هذا الموضوع، لكن جميعهم والله ليس جميعهم. احنا عندنا أيضا الإمام مالك والإمام أحمد بن حنبل كلنا نعرف عنه إذا جاء الحلال والحرام تشددنا في الأسانيد، معناها هي تشددنا. عندنا أبو حاتم الرازي، عبد الرحمن بن مهدي، الإمام البخاري، كلهم
لا يحتجون إلا بأحاديث الثقات فقط. أما الضعفاء فهي الكذب على الله ورسوله، كما رأينا في المقالات السابقة أو النصوص السابقة للشافعي والإمام مسلم وابن حزم. نأتي بقى للفريق الثاني، الفريق الآخر، فريق أبي داود والترمذي وابن الصلاح. أنا بهتم بأبي داود ليه؟ لأن أبو داود رائد الاحتجاج بأحاديث الضعفاء على اختلاف أصنافه. أبو داود رائد الاحتجاج بالحديث الحسن لذاته، سماه الحديث الصالح، أو الحديث الذي يشبه الصحيح ويقاربه، اللي هو حديث الصدوق بصفة عامة، أو حديث العدل الذي خف ضبطه. أبو داود رائد الاحتجاج بالحديث المرسل. أبو داود رائد الاحتجاج بالحديث المدلس. أبو داود رائد الاحتجاج بأحاديث الكذابين، وقد عرضنا له في الآية الأولى وفصلنا فيها شيئا من هذا الموضوع، وقلنا أنه قال في هذا المقال: وليس في كتاب السنن الذي صنفته عن رجل متروك الحديث شيء. ولا يروي عن المتروكين. المتروكين قلنا إنهم من أجمعوا على ترك، يعني لم يروي له أي راو أي حديث. أما الكذاب الذي روى له أحد علماء الحديث فإنه يروي له وقد يحتج بحديثه إذا روي من طريق آخر. بنستخلص من هذه الجملة أو من هذه العبارة أن الإمام أبو داود مقلد، يقلد من روى عن هذا الكذاب، وإلا فماذا تسميه إلا التقليد؟ هذا الرجل كذاب وهو يعلم جيدا أنه كذاب، ده إمام كبير من أئمة الجرح والتعديل، ثم يروي عنه الحديث، وقد أحصينا له عددا ليس بالقليل، عدد كبير من الكذابين والمتهمين بالكذب في سننه، يروي عنهم لأنهم لم يجمعوا على ترك هؤلاء الكذابين. فأما من أجمعوا عنهم فهو متروك، فهو لا يأخذ بحديث. يبقى هنا بنستخلص منه التقليد. هنستخلص أيضا التقليد بروايته للحديث المرسل. الحديث المرسل يعني الحديث المطلق، الحديث غير متصل الإسناد، قد يكون منقطعا في وسطه براو فهو المنقطع، أو براويين فهو المعضل، أو قد يكون منقطعا بسقوط رواية الصحابة، يعني يروي التابع عن رسول الله مباشرة، وهذا الذي اصطلحوا عليه مؤخرا. لكن في عهد أبي داود كان الحديث المرسل هو المطلق الذي لم يتصل سندا. فالإمام أبو داود بيحتج بالحديث المرسل، فقال: وإن من الأحاديث في كتابي السنن ما ليس بمتصل وهو مرسل ومدلس، وهذا إذا لم توجد الصحاح عند عامة أهل الحديث. يعني احتجاجه بالحديث المرسل ده شيء عادي، فهو حيرتب لنا بعد ذلك حجته في رواية الأحاديث المرسلة. فقال: وأما المراسيل فقد كان يحتج بها العلماء فيما مضى، مثل سفيان الثوري ومالك بن أنس والأوزاعي، حتى جاء الشافعي فتكلم فيها، وتابعه على ذلك أحمد بن حنبل وغيره. الحجة عنده في العمل بالمرسل المنقطع، الحجة عنده إن الإمام مالك وسفيان الثوري والأوزاعي هم أئمة كبار لهم كتب في الحديث والفقه، كانوا هم من وجهة نظره علشان لأنهم كتبوا الأحاديث المرسلة في كتبهم، فهذه الأحاديث ما كتبوها إلا ليحتجوا بهم من وجهة نظر أو من رؤيته، وهذا خطأ. فالإمام مالك ما كان يروي الحديث مرسلا إلا لأنه ضعيف الإسناد، فإن رأى أنه ضعيف الإسناد وأعجبه مضمون الحديث فإنه يرويه مرسلا، علامة ودلالة على أن هذا الحديث حديث ضعيف الإسناد، ليس بحجة، حتى وإن عمل بمضمون الحديث فهو على أنه ليس بحجة، وإنما هو اجتهاد ورأي من عنده. وهذا هو فعل الإمام البخاري نفسه. الإمام البخاري كان إذا أعجبه حديث رواه معلقا، حتى وإن كان سمعه من شيخه، فإنه يقول عن شيخه: قال فلان شيخه. ليه؟ لأن الحديث عنده ضعيف الإسناد، فيبين
للناس في كتابه أن هذا الحديث ضعيف الإسناد بروايته معلقا. لكن الإمام أبو داود قال لك لا، ما دام ورد في كتبهم فهو فهم يحتجون به وأنا على آثارهم أقتدي. ده الفرق بقى بين التقليد وبين الاتباع. أنا لما بقول أنا بتبع الإمام الشافعي في منهجه في علم الأصول لأنه جاء من مضمون ما جاء في الآيات وفي الحديث النبوي أو في الأحاديث النبوية، ولأن أصوله أجمع عليها العلماء، أو بلاش أجمع، جمهور العلماء على الاحتجاج بها، ولم يخرج عن هذا الاحتجاج إلا أبو داود العالم الوحيد الذي اعترض على أصول الشافعي ودون حجة، لا من قرآن ولا من سنة صحيحة ولا من إجماع للعلماء، بل بالعكس الأحاديث الحسنة كلها تجدهم يختلفون عليها ما بين مصحح لها ومضاعف، ولم أجد حديثا حسنا واحدا اتفقوا عليه أو أجمعوا عليه. واللي يعرف حديث حسن أجمعوا عليه أو اتفقوا عليه يا ريت يهديني بيه. الإمام أبو داود كان عالم الخليفة، عالم السلطان، كان له نفوذ كبير، يعيش في بغداد عاصمة الخلافة الإسلامية، فكان تأثيره وعلمه يصل الجميع بسهولة، ولذلك أثر في تلاميذه تأثيرا بليغا، وكان على رأس تلاميذه الذين تأثروا بمنهجه الترمذي والنسائي، فاحتجوا بالأحاديث الضعيفة على منهجه تقريبا. الإمام الترمذي لم يعجبه صراحة أبي داود في الاحتجاج بأحاديث الكذابين، فقال لا أنا هعمل حاجة أحسن شوية، لكن أخذ نفس منهج في الاحتجاج بأحاديث الضعفاء، فقال في تعريفه للحديث الحسن الذي يحتج به: هو كل حديث يروى لا يكون في إسناده من يتهم بالكذب، ولا يكون الحديث شاذا ويروى من غير وجه نحو ذلك، فهو عندنا حديث حسن. ده اختصار لكل منهج أبي داود في الاحتجاج بأحاديث الضعفاء. أي حديث ضعيف يروى من طريق آخر ضعيف مثله فهو حديث حسن يحتج به عند الترمذي وعند ابن الصلاح وعند علماء الحديث الغالبية العظمى منهم من بعد ابن الصلاح. هنلاحظ حاجة في تعريف الترمذي، بيقول كل حديث يروى لا يكون في إسناده من يتهم بالكذب، فدي يعني شيء طيب أحسن من الإمام أبو داود، ولكنه خالف ما اشترطه على نفسه وروى عن كذابين بضعف من روى عنهم الإمام أبو داود. وده في إحصاء عندي بهذا الموضوع. هتقول لي لا، ده ابن الصلاح لم يحتج بالحديث المرسل. نعم في البداية شكلا، ولكنه احتج بالحديث المرسل متى روي من طريق آخر مرسلا مثله، أو روي من طريق آخر ضعيف. وإحنا عندنا الأحاديث الضعيفة أكثر من 90% منها يروى من طريقين، ما فيش مشكلة بالنسبة لهم. كل الأحاديث الضعيفة هي بالنسبة لهم أحاديث حسنة إلا قليلا منها، وحتى القليل لم يسلم أيضا من احتجاج بعض العلماء به في كتب الفقه أو في غيره. فالمنهجان، منهج الشافعي ومنهج أبي داود وفريقه، يختلفان تمام الاختلاف، ده يمين وده شمال. دول بيقولوا أحاديث الضعفاء في الأحكام كذب على الله ورسوله، أبو داود وفريقه بيقول أحاديث الضعفاء حجة لأنها أحاديث حسنة، والحديث الحسن عندهم يحتج به مثل الصحيح. النتيجة أن كل نتيجة الآية فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، نسأل مين؟ نسأل الإمام الشافعي وفريقه ولا نسأل أبي داود وفريقه؟ مين اللي جاء بالحجة من القرآن والسنة والإجماع، ومين اللي جاء تقليدا لأن العلماء السابقين رووا عن الضعفاء فروينا مثلهم، ورووا الحديث المرسل فروينا مثلهم واحتججنا به. النتيجة أن كل من روى أحاديث الأحكام بغير أصول الإمام الشافعي التي اتفق عليها جمهور العلماء فقد خالف هذه الآية ولم يعمل بمقتضاها، واتجه إلى أصول المقلدين وعلى رأسهم أبي داود والترمذي وابن الصلاح. فهل يثاب على هذا الفعل أم يؤذر؟ كما قال الإمام مسلم فيما عرضناه لكم.